ودود كني أبدا بالود ولتحمني عن ضرر وكد ودود كني أبدا بالود ولتحمني عن ضرر وكد ودود كني أبدا بالود ولتحمني عن ضرر وكد محوت عني الأذى وضررا مني تخبد الحزان ضررا إلي أقبل الجزاء الباقي مع الجزاء فرعة سباقي كسبي التوحيد ومدح للنبي عليه تسليم غفور المصيب اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن نافع بن فكل من تعلق يا من هداني بالنبي وأطلق أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بيسستتار لوجهك الكريم أبلي كل ما طلبته منك وكل علما لك الخطاب موقنا بألي خل وهب فائز بمن هديتني هداية هداتي وليقود منية السادات لا ينتلي بالمصطفى قلوبا ولبكن توصل المطلوبا يجود لي كن فيكون منك بما يسر خرديت عنك دفت الكرام والخرايا طيب بجاي من سماته مطيب يقود للمختار والأرما شهابي خيرا يقيني طما هل الذي رافقني في سيري صلاة باق يقود ميري اكتب لمن لقص وردي يا كريم مزاملا به صوابا لا يريم يا ربي اجعل المريدين معا في إذنك العظيم واجزم الأجمعين ملك جميع النفوس بلا سين يدر والمساء يقبلا اغفر لكل من إلي مالا وعن يدي لا تزغزغ مالا نفعتني فانفع بي الغيالا يا من أوى الأمين والأخيالا كل بما يفوق كل ظن يا خير مون مبدئ من مدني مد سلاميك بخير ودي لمن ماني لذاك الكديد مد سلاميك بخير ودي لمن ماني لذاك الكديد ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمدي ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمدي بارك لي اللهم في غياتي وجل فؤادي وتنال آياتي باركت لي ربي من الإشراك لي خلق اليقين ذا إدراك إليك وجهت تلغار أبدا فتمني وللخنايا أبدا ناجيت أبا كريما برا وليقود للجنان برا ناجيت باقيا قديم نأنزل كتابه وليخود نزلا يقود لي إلى دخولي الجنان وفي الجنان ما تطيب الجنان
لو كتابي راديا أنوان رسوله ومن خلاني لم يؤن ملكني الكتاب فاصفص بها وأمري فصبي يا ربي يا اجعل كتابك معي حيث أكون يا من لو بي إلهي الركون أنت الذي قد المصائب صغاخ لي ولي قد اليقين وسآخ نفيت فقري لسواك أبدا يا خير مون مبتغار